Uptown funk you up, uptown funk you up, uptown funk you up, كثير uptown sarcastic. funk you up, uptown funk you up, uptown man, rhythm, uptown funk you up, uptown funk you up، ما بدها شيء. Uptown funk you up, uptown funk. okay، طب ضلني هبيلي وعم غني. انيس احسن من هذيك الجمعة، عملت effort، لا شك انه في effort واضح، تمثيل فظيع، spirit تبعك حلو، بتكب energy حلوة على المسرح. شغل على حالك، بس بعد عندي هذا الموضوع انا بالنسبة لي هو الايقاع، بس احسن بكثير من قبل. ما بدي زيد عليك بطريقة تحس حالك محبط. اللي عملته devoir هالجمعه كان فظيع، حاطط حالك فيه، عم بتمثل حلو. بعدني مصر انك تتحمس شوي زيادة، بتتاخد بالرقص، بتروح عن المغنى. بس زبط موضوع ال tempo، بس حسه اكثر. مثل ما بتحس الرقص، مثل ما حسسنا بالغنية اليوم، حسسنا بعد ال tempo اكثر. okay، good job for this week. بتمنى الجمعة الجاية يكون بعد احلى. انا عم حبيت اخر شيء، احلى شيء اخر شيء ال woo على ال rhythm. هلا بالضبط. بس برافو انيس، يلا good job.